كل سنة. أكثر من 2300 واحد من مستعملي الدراجات النارية كيموتوا في حوادث السير. رقم صعيب، ولكن راه واقع كيتعاود. هاد الصور ماشي مشاهد ديال الفيلم، هادو وقائع حقيقية كتوقع كل نهار. طريق فضاء مشترك، ولكن ماشي كلشي كيفهم القواعد ديالو. بزاف من هاد الحوادث كتوقع في محيط ال busway وال tramway. في ثانية وحدة أي خطأ صغير يقدر يولي ما عندوش رجعة. ال busway ثقيل ووقت التوقف ديالو طويل، والترامواي ما كيحورش المسار ديالو وما كيوقفش فجأة. إلا دخلتي في المجال ديالهم هامش الخطأ كيولي صفر. كاين حتى الراجلين اللي كيتعرضوا للخطر. بزاف كيحسبوا أن المنصة بحالها بحال الرصيف، ولكن راها طريق، والطريق ما كيسامحش الغفلة. ثانية ديال التسرع ولا نقص في الانتباه كتكون كافية. كنشوفوا هاد السلوكات كتعاود كل نهار. موتور فوق المنصة، مرة بوحدو، مرة في مجموعة. كنقولوا راه عادي، ولكن المشكل هو أن العادي يمكن يولي خطير. طوبيس، ترامواي، الراجل والموتور كاملين شركاء في الطريق، وفهم القواعد واحترام الفضاء هما أول خطوة باش نرجعوا لديورنا سالمين.